السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى معنا في هذه الحصة هذه. إذا في هذه الحصة إن شاء الله غادي نشوفوا التصحيح ديال ليكزيرسيس 3 من الدرس ديالنا ديال من الكونترول اللي درناه اللي شفنا البارتي الأولى ديالو في الفيديو اللي قبل. اللي ما شافش البارتي الأولى درنا فيها ليكزيرسيس 1 و 2 الكونترول الأول ديال سيونس مات بالنسبة فيه اللوجيك و لي زونسومبل، فيه تمرين ديال لي زونسومبل و 4 ديال التمارين ديال اللوجيك. Alors, كنا وصلنا ليكزيرسيس 3. Troisième exercice قال لك résoudre dans R. Donc troisième exercice قال لك résoudre dans R. نبداو بأول سؤال. هاد 2 racine de x moins 1 égale racine ديال 2x plus 1. Donc هنا إلا بغينا نديرو شي ريزوليسيون ديال ليكواسيون بحال هكا عندنا جوج طرق. أول حاجة بعدا حنا الغاسين خصنا أول حاجة نحددو لو دومين. On a le domaine. خصنا أول حاجة نحددوها هو لو دومين. Le domaine de l'équation. Cette équation et le domaine هو هذا. Donc D égale نكتبو x appartenant à R وكنشوفو لي كونديسيون ديالنا. alors هاد لو دومين دونك كنديرو دائما داكشي اللي داخل الغاسين خصو يكون بوزيتيف، يعني x supérieur ou égal 0 et 2x plus 1 حتى هو supérieur ou égal 0. شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا x appartenant à R tel que x supérieur ou égal à 0 et هنا x supérieur ou égal à moins 1 demi. إذا شنو غادي يعطينا في الآخر؟ x خصو يكون كبر من 0 في نفس الوقت خصو يكون كبر من moins 1 demi. وهاد الشرط كافي. إلا كان كبر من 0 راه ديريكتومون غادي يكون كبر من moins 1 demi، يعني أوتوماتيكمون غادي يكون كبر من moins 1 demi، وبالتالي هاد لا كونديسيون هادي كافية. إذا شنو غادي يبقى لينا؟ غادي يبقى لينا x appartenant à R tel que x supérieur ou égal 0. اولا نديرو لانترسيكسيون، نديرو 0 بلس انفيني، x كبر من 0 كايني من 0 بلس انفيني، x كبر من موان 1 دومي كايني موان 1 دومي بلس انفيني، ونديرو لانترسيكسيون. هنا دونك هاد الشرط هذا كافي على هذا، ممكن نحيد هاد الشرط هذا لان بمعنى الا كان x كبر من 0 راه اوتوماتيكمون غادي يكون كبر من موان 1. اذا الا بغيتي تقول هاد الشروط بجوج يسوفي تقول هذا، وبالتالي هنا غاتعطينا 0 بلس انفيني. فوالا لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد ليكواسيون او لو دومين ديتود. Maintenant soit x appartenant à le domaine soit x appartenant D. on a donc كناخدو x appartenant D باش تكون هاد الكتابة أصلا عندها معنى. ودابا غادي لنا جوج طرق صراحة. إما هاد ليكواسيون غادي نخدمها على شكل إما غادي نخدمها على شكل لي زيكيفالونس، إما على شكل لي زامبليكاسيون، ومن بعد ندير فيريفيكاسيون. دائما في ليكواسيون اما عندي جوج طرق، اما نخدم بلي زامبليكاسيون ومن بعد ندير فيريفيكاسيون، اما نخدم بلي زيكيفالونس. دونك الا بغيت ندير هنا، الا بغيت ندير لي زامبليكاسيون شنو نقدر ندير؟ نقدر ندير 2 racine de x moins 1 égale racine 2x plus 1 implique ورفع او كاري الطرف هذا والطرف هذا. هنا علاش ما عنديش ليكيفالونس؟ علاش ما يمكنش نخلي ليكيفالونس هنا؟ نرفع او كاري ونخلي ليكيفالونس. نتوما راه عارفين هادي a égal b équivalente a au carré égal b au carré كتكون صحيحه فقط الا كانوا a و b عندهم نفس لو سين. دونك هادي ليكيفالونس ماشي توجور فري. هادي ما كايناش ليكيفالونس، كاينه غير امبليك. الا كان a égal b effectivement a au carré غيكون كيساوي b au carré، ولكن العكس لا. بحال مثلا إلا كان مثلا أ أو كاري يقدر يكون عندنا موان 1 أو كاري كتساوي 1 أو كاري، ولكن هذا ما كيعطيناش بأن موان 1 إيكال 1، يعني لا ريسيبروك لا. لامبليكاسيون ديريكت توجور فغي ولكن لا ريسيبروك لا. داكشي علاش أنا مقدرش ندير ليكيفالونس، حيت معرفتش أنا هادشي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. كان ممكن نرجعو هاد ان جهة الأخرى وترجع بجوجهم بوزيتيف وبالتالي غتبقى عندنا ليكيفالونس. أما دابا هنا ما يبقاش ليكيفالونس. إلا مبقاش ليكيفالونس نديرو غير امبليكاسيون في الآخر نفيريفيو. دونك في ليكواسيون عندنا جوج طرق صراحة، إما نخدم بلامبليكاسيون وفي الآخر نفيريفي، إما نخدم بلي زيكيفالونس ومن في الآخر بلا ما نفيريفي. إذا دابا هنا غادي نشرح هادشي، غادي يعطيني 4x موان 4 racine de x بلس 1 تتساوي 2x بلس 1. وغادي نحيد 1 هنا و 1 هنا، هادي غادي تعطيني 4x 2x دونك 4x نرجع لي زيكس لجهة ونرجع هاد الغاسين للجهة الأخرى 4 racine de x. ممكن نختزل ب 2 دونك أولا هنا غادي يعطينا 2x وهادي 4 racine de x. ممكن هنا نختزلو عاوتاني ب 2 تبقى لي x إيكال 2 racine de x. هادو كلهم دي زامبليكاسيون صحاح. أصلا هنا ممكن ندير ليكيفالونس،
المشكل عندي هنا في لامبليكاسيون. دونك الا درت لامبليكاسيون خصني نمشي عليهم لي زامبليكاسيون. دونك امبليك الا رفعت او كاري غادي يعطيني 4 اكس. دونك الا عملت موان 4 اكس ايكال 0 نحل هاد ليكواسيون. ما عنديش الحق هنا نختزل لان اكس يقدر يكون كيساوي 0. الوغ الا درت عملت باكس غتبقى لي اكس موان 4 ايكال 0. هنا ما عنديش الحق نختزل. شحال من واحد كيبان لي عنده اختزال، هنا ما عنديش الحق نختزل. يقدر يكون اكس ايكال 0. الا بغيت نختزل خصني حتى نحيد لو كا ديال اكس ايكال 0 ونديرو بوحدو. اذا هنا كاينين دو سوليسيون اكس ايكال 0 و اكس ايكال 1. ولكن حيت مشيت غير لي زامبليكاسيون خصني نفيريفي هادشي هذا. دونك شنو غادي نقول؟ غادي نقول اون نكتب بحال هكا الفيريفيكاسيون. الوغ فاش كنمشيو بلي زيكيفالونس، فاش كنمشيو بلي زامبليكاسيون ضروري خصنا نديرو ليطاب ديال الفيريفيكاسيون. دونك لقيت اكس ايكال 0 و اكس ايكال 1 خصني ندير الفيريفيكاسيون. اون نعوض اكس ب 0 2 racine de 0 moins 1 égale racine ديال 2 fois 0 plus 1 moins 1 égale 1. impossible. impossible. دونك الا كانت impossible هادي غادي يكون هاد العدد. دونك 0 ماشي حل. 0 n'appartient pas à S. علاش؟ حيت عوضنا ب 0. هادي الفيريفيكاسيون درنا الا عوضنا ب 0 هنا لقينا ما كيحققش. تخيلوا كون ما درتوش الفيريفيكاسيون كنتو غتقولوا لي سوليسيون هادو بجوج بيهم. هادو بعدا بجوج بيهم كينتميو لدي. هذا كينتمي لدي وهذا كينتمي لدي. خصنا اولا نشوفوا واش كينتمي لهاد الدومين ولا ما كينتميوش. الا ما كانش كينتمي للدومين ما غناخذوهمش كاع. دونك هادو بجوجهم كينتميو لدي. بالنسبه للعدد الثاني اون دونك الا عوضنا بواحد 2 racine de 1 moins 1 هنا 2 fois 1 plus 1. عوضنا اكس باغون هنا اكس ايكال 4. هادو اكس 4 غادي يعطينا غاسين ديال 9 وهادي غادي تعطينا 3. دونك 3 ايكال 3 اي فري. دونك هادي فري نديرو لي زيكيفالونس بحال هكا باش نقولو فري. دونك 3 غادي تكون سوليسيون حيت 3 فيريفيات لينا ليكواسيون. دونك 3 ابارتيان اس. كونكليزيون دابا صافي سالينا الجواب ديالنا درنا لا فيريفيكاسيون. الوغ في لا فيريفيكاسيون ضروري خصنا نديرو ليطاب ديال لا فيريفيكاسيون فاش كنمشيو لي زامبليكاسيون. الا مشينا بليزيكيفالونس بلا ما نديرو لا فيريفيكاسيون. هنا علاش مشينا بلي زامبليكاسيون ما قدرناش نمشيو بليكيفالونس. دائما الا بغيتو تعرفوا واش انا ليكيفالونس ولا لا شوف واش غتمشي في لو سونس ديريكت وممكن ترجع. دونك هنا ممكن تمشي ديريكت ولكن ما يمكنش ترجع. او كاري ايكال بي وكاري ما كتعطيكش ا ايكال بي الا كنتي عارف مسبقا بان ا و بي عندهم نفس لو سين، اما بجوجهم بوزيتيف واما بجوجهم نيجاتيف. دونك كونكليزيون لونسومبل دي سوليسيون هي هادي اس هو فيها لو سانغلوطون واحد اللي هو 4. عارفاكم في الفيديو اللي قبل كنت درت واحد الخطا بسيط يعني غير في لونكادرومون خطا عفوي. كنت درت هنا في عوض غادي ندير نيجاتيف درت بوزيتيف. فاش درت هذه بالضبط انا غادي نصلحها هنا. فاش درت هذه بالضبط وكنظن هو خطا بسيط ما انتبهتش ليه. ما كنت كنقصد حاجه وكنكتب حاجه اخرى. دونك بالضبط هنا فاش درت هذا بالضبط هنا فاش كتبت بوزيتيف هذه راه نيجاتيف وقلت هذا. وهنا شوف لا جيستيفيكاسيون شنو درت. قلت هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. هذا صحيح فعلا يعني كيعطينا العدد نيجاتيف حيت هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف غيكون نيجاتيف. وفعلا حنا خصنا نيجاتيف راه درتها من بعد. دونك هذا صغر من هذا. فاش كدير هذا موان 2 كتلقى نيجاتيف كيكون هذا العدد صغر من هذا العدد. اذا انا حاولت نخدم شي شويه بزاف باش ما يجيش الفيديو طويل ولكن كان هذا الخطا البسيط اللي لاحظته. اذا لاحظتوا مباشره بعد ما نسالي الفيديو ما لقيت كيفاش. دونك قلت نقولوا في البارتي اللي الثانيه. اذا اس لونسون دي سوليسيون في هذه الحاله هي 4. نشوفوا دوزيام ايكواسيون. دوزيام ايكواسيون ان ايكواسيون عندنا راسين ديال 2x بلس 3 سوبيريور 2 راسين دو x موان 1. هنا اول حاجه لو دومين. دونك لو دومين هو هذا لو دومين. انا غادي نديرو دونك x appartenant à r خصنا نديرو بحال هكا تيل كو داكشي اللي داخل الغاسين سي كوم بوزيتيف. 2x plus 3 c'est comme positif et x c'est comme positif.
يعني غادي يعطينا x supérieur appartenant à r tel que x supérieur هادي moins 3 sur 2 جا moins 3 جا الاخرى نقسم على 2 et x c'est comme positif. اذا فينالمون غادي نلقى من 0 حتى بلس انفيني. دونك لو دومين هو هذا. احنا درنا لو دومين. ثانيا فاش نديرو لو دومين شنو نديرو من بعد؟ فاش نديرو لو دومين شنو غادي نديرو من بعد؟ نديرو سوا x appartenant لو دومين. هنا اون دابا كاين واحد المسألة هنا. دابا هادي غاسين 2x بلس 3 2 غاسين 2x موان 1. المشكل لامبليكاسيون الاولى ميمكنش نديرها. علاش؟ خاصني حتى نعرف لو سين. دابا فاش كتقول بحال هكا وبغيت دير مثلا امبليك باش ترفع او كاري باش تحيد الغاسين. دونك هادشي ما كتعرفوش واش نيجاتيف او لا. فاش كترفع او كاري في التعطير الا كان عندك ا اكبر من بي خصهم يكونوا نفس الاشاره. عاد ممكن نرفع او كاري خصهم يكونوا اما بجوج بوزيتيف اما بجوج نيجاتيف. يعني الا كان هذا بوزيتيف حتى هذا خصو يكون بوزيتيف. دونك الا رجعتو لهنا هذا اصلا بوزيتيف. الوغ باش يمكن لك ترفع او كاري تعرف لو سين ديالها واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. يعني نديرو لا ديجونكسيون على هذا سي هذا بوزيتيف مساحه اون. دونك شوفوا معايا في ليكواسيون مزيان. si هاد 2 racines de x positif 2 racines de x moins 1 supérieur ou égal à 0 il est qu'un positif c'est-à-dire هنا رجع واحد لجهة أخرى غتبقى أكبر من 1 2 racines de x كبر من 1 إلا رفعتي قسم على 2 رفع أو كاري يعني x appartenant من 1 sur 4 plus infini كبر من 1 sur 4 plus infini. إذا إلا كان x appartient هنا انتر لو دومين دونك هو هذا حيت هذا الانترفال كاين في لو دومين. لو دومين لقيناه هو r بلس. لو دومين هنا لقيناه هو r بلس. إذا في هذه الحالة شنو غادي ندير؟ في هذه الحالة إلا كان x appartient هاد الانترفال شنو كندير؟ في هذه الحالة ممكن نرفع أو كاري. ألوغ دونك سي x سي هادشي بوزيتيف ألوغ هاد الغاسين ديال 2x بلس 3 سوبيريور 2 غاسين دو x موان 1 إيكيفالونت. دونك هنا ممكن نرفع او كاري لان بوزيتيف وكيبقى عندنا ليكيفالونس ميم كتبقى ليكيفالونس حيت بجوج بوزيتيف او كاري هنا 2 غاسين دو اكس موان 1 او كاري. لي زينيكواسيون حاول عافاك دائما تخدم بلي زيكيفالونس حيت لا فيريفيكاسيون كتكون صعيبه. يعني ما نخدمش بالامبليكاسيون. وهنا اصلا الابليكاسيون الاولى اصلا خاطئه يعني ضروري خصك دير لا ديجونكسيون دي كا. دونك هذا فيه لا ديجونكسيون دي كا. ايكيفالونت هنا غتعطيك 2x بلس 3 supérieur إلى شرطي هادي غتعطيك 4x moins 4 racine de x plus 1. عاوتاني غدير نفس الخدمة ترجع لي زيكس لجهة و لي زيكغيك لجهة. الوغ غادي يعطيك هنا 4x moins 2x plus 1 نقدر نخلي كاع هادي بحال هكا moins racine de x او لا بلس 1 موان 3 ندير بحال هكا وهنا ندير غاسين دو اكس. هاد 4 غاسين دو اكس نرجع للجهه هادي. اذا ايكيفالونت هنا عطيك 2 اكس بلس او لا موان 2 وهنا نعطيك 4 غاسين دو اكس. اذا ايكيفالونت هنا غاسين دو اكس كبر من 2 racines de x كبر من x moins 1. ودونك هنا شنو غادي نديرو؟ دونك عندنا 2 racines de x كبر من x moins 1. حتى هنا خصنا نرفعو عاوتاني او كاري باش نحيدو هاد لا غاسين هادي. ولكن خصك تعرف في هاد الحالة هادي واش x moins 1 بوزيتيف ولا لا. انت درتي هنا x كبر من 1 sur 4 يعني x moins 1 معرفتش لو سين ديالها يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. إذا شنو غدير؟ ممكن دير ديجونكسيون ديكال داخل هادي سي x moins 1 بوزيتيف. سي x moins 1 بوزيتيف غديرها لداخل هادي. انا نديرها بحال هكا بالعلامه بحال هكا. c'est-à-dire x appartient ل 1 plus infini يعني x كبر من 1. alors هاد ليكواسيون 2 racine de x plus 3 يعني ممكن تكون خدام وانت من بعد بالك شي ديجونكسيون اخرى. علاش؟ لان فيما تلقى شي حاجه بحال هكا وشي حاجه بحال هكا هذا بوزيتيف نديرو واش هذا بوزيتيف ولا لا. سي هذا دونك غادي يكون عندنا هادي x moins 1
هنا l'équation الاولى 2 racine de x moins 1 équivalente. شنو غتولي هادشي هذا رفع au carré 2 racine de x au carré هنا x moins 1 au carré. دونك الاولى équivalente هادي. هنا عطينا 4x هنا supérieur x au carré moins 2x plus 1. دوكا تعطينا هادي الا نشرناها كنظن غتعطينا x au carré moins 6x plus 1 négatif. نديرو لو طابلو دو سين باش نشوفو هادشي. إذا درنا طابلو دو سين دونك غنديرو اون دلتا دونك نديرو دلتا. دلتا غادي يكون هنا هو موان 6 او كاري موان 4 a c 4 a هي 1 c هي 1 دونك غتعطينا 36 ناقص 4 اللي هي 32 بوزيتيف. دونك x1 غادي يكون هو racine غادي يكون هو موان بي اللي هي 6 موان راسين دو 32 على 2. x2 غادي يكون هو 6 بلس راسين دو 32 على 2. اللي غنديرو طابلو دو سين غنديرو بحال هكا. غادي نديرو بحال هكا من موان انفيني حتى بلس انفيني وعاد ناخدو هاد الانترفال حيت هنا عندي 1 بلس انفيني. دونك الاعداد هادو كاينه 6 موان راسين دو 32 على 2 كاينه 6 بلس راسين دو 32 على 2. الاعداد صراحه ممكن نختزلو ب 2 غتبقى لي دونك هادو هو 16 فوا 2 غتبقى لي 4 دونك غتبقى لي هنا نختزل كلشي غتبقى لي 3 بلس 2 راسين دو 2 هنا 3 موان 2 راسين دو 2 3 موان 2 راسين دو 2. دونك هنا 0 هنا 0 هنا خصو يكون نيجاتيف هنا بلس هنا موان هنا بلس. ولكن فين هو لو دومين؟ لو دومين هو هذا. فين هو الانترفال اللي عندي انا من 1 بلس انفيني. اذا غنشوف غير من هنا حتى بلس انفيني نشوف شحال. دونك اس واحد او لا هذا الانترفال هذا اس واحد هو هذا هو من واحد حتى من واحد داخل حيت انا داك الشيء خصو هذا يكون نيجاتيف من انفيريور ايكال 0. اذا من واحد حتى 6 بلس اولا هذا العدد اللي هو 3 بلس 2 راسين دو 2 هذا راك ابارتيان اس هذه اس واحد هي الجهه هذه حتى العدد خديتو لان انا عندي او ايكال 0 حيت في ليكواسيون في الديبار عطاونا او ايكال. اذا هنا لقيت الحل في الجزء الاول في هذا الانترفال الاول. دابا مازال لينا غير الانترفال الثاني سي هذا نيجاتيف. دابا الحاله الثانيه العكس ديال هذه سي x moins 1 نيجاتيف. الوغ هذه فعلا هذا العدد نيجاتيف دائما هذا اكبر من هذا. الوغ سيتادير هنا سيتادير بعد شنو سيتادير x غا من واحد يعني x ابارتونون وفي نفس الوقت كبر من واحد ل 4. اذا x ابارتونون 1 sur 4 1. الوغ هذه 2 racine de x كبر من x moins 1 توجور غي توجور فري. علاش توجور فري؟ حيت هذا غيكون نيجاتيف وهذا غيكون بوزيتيف والبوزيتيف دائما كبر من او يساوي نيجاتيف. دونك هذا الانترفال هذا اس 2 كيساوي هذا انكلو دون اس لونسومبل دي سوليسيون هذه انكلو دون اس لونسومبل دي سوليسيون. دابا العكس ديال هذه اذا درنا هذه درنا العكس ديالها غادي نديرو هذا لو كا هذا ونديرو العكس ديالها. دابا si هاد 2 racines de x moins 1 si 2 racines de x moins 1 كبر او لا نيجاتيف الا كانت نيجاتيف سيتادير x كينتمي لعكس هذا الانترفال هذا 1 4 بلس انفيني. دابا غادي نديرو من موال انفيني حتى 1 4 ولكن انتر لو دومين منساوش بان هادشي خصنا نديرو باردون. دونك اذا قلنا سي هذا نيجاتيف سيتادير هاد اكس ابارتين هاد الانترفال حيت العكس ديال هذا العكس ديال هذا لاحظوا معايا هنا خدينا الانترفال كان عندنا هو 1 بلس انفيني. هنا كان عندي الانترفال هو 1 بلس انفيني. اذا الا كان اكس موان 1 بوزيتيف يعني اكس c'est-à-dire x appartient à l'intervalle 1 plus infini.
الوغ هادي ايكيفالونت هادي كيما الخدمه ملي وصلت حتى لهنا درت الطابلو دو سين دونك درت لو طابلو دو سين عطاني هنا موان هنا بلس حتى هنا موان ولكن انا اللي كيهمني في هاد الانترفال من 1 بلس انفيني اذا خصني يكون هادشي نيجاتيف خصو يكون صغار من 0 اذا انا ناخذ هاد الانترفال هذا وبالتالي اس 1 خديتها هي 1 حتى 3 بلس 2 راسين دو 2 هادي انكلودون اس. الحاله الثانيه سي اكس موان 1 نيجاتيف يعني العكس ديال هذا العكس ديال الحاله هذه هو اكس موان 1 نيجاتيف يعني اصلا حنا عندنا اكس كبر من 1 سور 4 اصلا هاد الحاله هذه لداخل هاد الحاله هادشي وصلنا ليه لداخل هاد الانترفال دونك اكس هنا يعني الا كان اكس موان 1 نيجاتيف يعني اكس صغار من 1 صغار من 1 وعاد انتر هاد الانترفال هذا يعني من 1 ل 4 من 1 اذا كنا خدامين من 1 ل 4 من 1 الوغ هذيك ليكواسيون الاولى هاد دو راسين دو اكس موان 1 اي توجور فري هادي توجور فري علاش لان دو راسين دو اكس هادي اللي عندي هنا قبل ما نرفعها او كاري غتكون توجور فري الا كانت بوزيتيف غنرفع او كاري وغادي نكمل الخدمه ديالي كما درت هنا ولكن الا كانت هذه نيجاتيف ما نرفعش او كاري علاش حيت هذا غادي يكون بوزيتيف وهذا يكون دائما كبر من هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف البوزيتيف دائما كبر من النيجاتيف اذا غادي يعطيني اس 2 يعني هذا الانترفال كامل غناخذو غيكون في اس يعني هذا غيكون نيجاتيف وهذا غيكون بوزيتيف مكاينش مشكل. في الحاله الثانيه العكس ديال هذه الاولى هنا قلنا الا كان بوزيتيف دابا الا كان نيجاتيف الا كان بوزيتيف يعني من 1 ل 4 حتى بلس انفيني الا كان نيجاتيف يعني من 1 ل 4 يعني موال انفيني من 1 ل 4 ولكن انتر لو دومين بطبيعه الحال انتر دي اللي غتعطينا من 0 ل 1 ل 4 الا كان من 0 ل 1 ل 4 هنا اصلا الا كان هذا نيجاتيف عاوتاني بنفس المنطق ديال قبيله الا كان هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف اصلا يعني هذا دائما كبر من هذا الوغ racine 2x plus 3 كبر من أو تساوي 2 racine 2x moins 1 toujours vrai دونك اللي خلاني ندوخ هنا شي شويه في الترتيب هو انني الكاميرا قربتها شي شويه ونسيت راسي لان كنخدم خارج الكاميرا بعض المرات استسمح على هذا. اذا كنظن الامور واضحه لكن غادي نزيد نوضح الامور واحد شويه. دونك هذه توجور فري. شنو كتعني هذه توجور فري؟ سيتادير كما كان اكس في هذا الانترفال راه غادي يكون حل. اذا هذا الانترفال كامل غيكون لونسوم دي سوليسيون يعني اس 3 اللي لقينا هي من 0 حتى 1 سور 4. اذا لقينا 3 ديال وبالتالي دابا غادي نديرو كونكلوزيون في الاخر غادي نديرو كونكلوزيون. هادي انا غنعاود نشرح شي امور هنا بالزربه. دونك دابا غادي نديرو كونكلوزيون. شنو غادي نديرو في هاد لا كونكلوزيون؟ اس ايغال دونك غادي ناخدو لي دو انترفال غناخدو لي سوليسيون كاملين اس 1 يونيون اس 2 يونيون اس 3. يعني شنو شحال اس واحد لقينا؟ اس واحد لقينا 1 حتى 3 بلس 2 راسين دو 2 يونيون غادي نضيف عليها اس جوج اللي هي من 0 حتى 1 سور 4 اولا اس جوج اللي هي من 1 سور 4 ل 1 وغادي نضيف عليها يونيون من 0 حتى 1 سور 4. الا حطيتو هاد لينيون الا درتو ليهم رسمتهم ان دغواط ولا شي حاجه غتعطينا 0 حتى 3 بلس 2 راسين دو 2. دونك غتعطينا من 0 حتى 3 بلس 2 راسين دو 2. هذا هو اس. هي هادي لونسومبل دو ديفينيسيون. نعاود نوضحها فيكم شي امور. اذا نبداو اول حاجه بهاد ليكواسيون هادي اللي عندنا في التمرين. هادي ليكواسيون اللي عندنا في التمرين هنا الا بغينا نخدموها خصنا نفكروا في جوج الحوايج. اول حاجه لو دومين حيت عندي لا راسين. ثاني حاجه خصني ندير لا ديجونكسيون دي كا باش نرفع او كاري ونحيد لي راسين. حيت الا بغيتي تخدم هذه غتفكر اول فكره غتجيك للبال ديالك هو ترفع او كاري. وفاش ترفع او كاري خصهم لي دو تيرم يكونوا بوزيتيف. كاينه واحد الفكره ولكن مع ذلك غيبقى الغاسين هو ترجع هاد ان جهه الاخرى وترفع او كاري. هذه ميثود ممكن يعني ترجع هاد واحد الجهه هادي وترفع او كاري ولكن كنظن غادي تكون طولتي شي شويه. دونك غادي يكون بجوجهم بوزيتيف وديك الساعات ممكن ترفع او كاري. غنحاولوا نديروها دابا كاع. اذا بالنسبه للفكره هذه الاولى غادي ندير لا ديجونكسيون دي كا نخدم ديريكت. دونك الا درت لا ديجونكسيون دي كا غادي نقول شوفوا معايا هنا غادي نقول الا كان هادشي بوزيتيف غادي نرفع او كاري ونكمل الخدمه ديالي عادي. الا كان هادشي نيجاتيف راه غادي يكون اصلا صغر من هذا. وما نساوش لو دومين هو 0 بلس انفيني. درنا لو دومين لقينا هو 0 بلس انفيني. هذه اول حاجه. من بعد بدينا خدامين سواء سابارتونون دي سي هادشي بوزيتيف. علاش قلنا هادشي بوزيتيف؟ باش نرفعو او كاري.
اذا رفعنا او كاري وصلنا حتى لهنا، عاوتاني بقى لينا الغاسين، عاوتاني خصنا نرفعو او كاري، عاوتاني حتى هنا كاينه فكره الصراحه نرجع ونرفع او كاري، ولكن غيبقى لك الغاسين مره ثانيه. اذا ديك الغاسين كيبقى، وبالتالي الا بغيتي تحيد الغاسين خصك ترفع او كاري هكا، تعزل الغاسين دائما في جهه. اذا هنا شنو درت الا كان عاوتاني هادشي بوزيتيف، يعني هاد لا ديجونكسيون ديكال اللي درت دابا هنا بالاسهم لداخل هاد لا ديجونكسيون ديكال كبيره، الا كان هادشي بوزيتيف لقينا هنا وحصلنا عاوتاني نديرو ديجونكسيون ديكال هادو لداخل هاد لوكال كبير. اذا دابا حنا خدامين في 1 4 بلس انفيني، ولكن غنديرو هاد ديجونكسيون ديكال الا كان هذا بوزيتيف يعني اكس اكبر من 1، يعني خدامين في 1 4 بلس انفيني، ولكن بالضبط في 1 بلس انفيني، يعني هادشي بوزيتيف، يعني غندير الحق هذه الاولى غنشدها، هادي الشي غنشدو غنرفع اوكاري هنا اوكاري هنا، داكشي اللي درت. بقيت غادي حتى لقيت هادي، لقيت هادي انيكواسيون دو سكوند دوغري، دونك ضروري خصنا نديرو الدلتا ونديرو هاد الطابلو دو سين، ولكن اخترت الانترفال غير من 1 بلس انفيني، وهادشي خصو يكون صغير من او تساوي 0، دونك خديت من واحد ماشي مشكل فيه نيجاتيف، او ايكال 0 حتى هو خديتو، دونك خديت من واحد حتى لهاد العدد هذا اللي هو 3 بلس 2 غاسين دو 2. من بعد دونك هادي اس واحد، رجعو نديرو العكس ديال هادي، حيت درتي لي جونكسيون ديكال هادي الا كانت بوزيتيف خصك دير عاوتاني الا كان هذا نيجاتيف، الا كان هذا نيجاتيف خصك ديرها في بالك، الا كان هذا نيجاتيف هذا توجور بوزيتيف، دونك بوزيتيف دائما كبر من نيجاتيف. اذا شنو كتبت الا كان هذا نيجاتيف الوغ يعني درت العكس ديال هاد الحاله هادي، الوغ هذا توجور غتكون فري. دونك هاد اس 2 غادي يكون ناخذ لا سوليسيون كامله الانترفال كامله، ناخذ هاد الحاله الانترفال كامل، يعني الا كان اكس كينتمي هاد الانترفال هادي توجور غتكون صحيحه، يعني كاع لي زيكس سوليسيون ديال هاد، يعني الانترفال كامل هذا سوليسيون ديال لينيكواسيون، وبالتالي هاد الاس 2 غادي يكون انكلو دون اس. دابا عاد نرجعوا للحاله ديال هادي العكس ديالها، الحاله ديال هادي العكس ديالها، يعني الا كان هادشي نيجاتيف، الا كان هادشي نيجاتيف سيتادير موان انفيني تال 1 سور 4 انتر لو دومين اللي هو 0 1 سور 4، يعني العكس ديال هاد الانترفال، هنا خدينا 1 سور 4 بلس انفيني، الاخر بقى لينا الانترفال من 0 1 سور 4، دونك الا خدينا من 0 1 سور 4 قلنا اصلا هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف، سيتادير هادي توجور فغي، يعني اس 3 هي هادي، الا كان شي حاجه توجور فغي كناخذوا الانترفال كامل، دونك من 0 حتى 1 سور 4، وبالتالي لقينا 3 ديال لي سوليسيون، 3 ديال لي زانترفال، دونك هذا وهذا وهذا وجمعناهم ثلاثه ودرنا كونكلوزيون، دونك عطاتنا 0 3 بلس 2 غاسين دو 2، وكنضل هنا فيرمي باردون عاوتاني دونك هذا غيعطينا فيرمي، اذا لا سوليسيون هي 0 و 3 بلس 2 غاسين دو 2. الميثود الثانيه الا بغينا نمشيو بليزيكيفالونس بلا ما نديرو حتى شي، بلا ما نديرو هاد لا ديجونكسيون ديكال، ولكن خصنا نلاحظوا هاد المساله هادي، رجعوا هاد ان جي هادي وعاد رفعوا او كاري، واخا يبقى لينا الغاسين، واخا رفعوا كاري يبقى لينا الغاسين، ولكن المهم نشوفوا كيفاش نتعاملوا معاها. دونك هنا 2 غاسين دو اكس بلس 3 سيبيريور 2 غاسين دو اكس موان 1 بلا ما دير لا ديجونكسيون ديكال، دونك شنو غادي دير؟ غادي دير دونك درتي بعدا لو دومين هو ار بلس، درتي سوا اكس ابارتمون لو دومين دي اللي هو ار بلس، غترجع هاد ان جي الاخرى غيبقى لك سوبيريور دو غاسين دو اكس، وعاد ترفع او كاري، الا رفعتي او كاري هنا غتعطيك اكس 2 اكس، ملي ترفع او كاري غتعطيك 2 اكس بلس 3 بلس 2 غاسين 2 اكس بلس 3 بلس 1. كنظن هادي غتكون سهل كاع، هادي غتمشي مع هادي وغتبقى هنا 4 بلس 2 غاسين دو 2 اكس بلس 3 supérieur ou égal 0. لا هنا باردون 4 اكس، لا هادي 4 اكس ما تختزلش، عفوا انا زربت هادي 4 اكس بغيت زعما نزرب، دونك هادي غتعطينا تبقى لينا واحد 2 اكس في الجهه هادي، 4 اكس نقسم منها 2 اكس غتبقى لنا واحد 2 اكس في الجهه هادي، اذا غادي نقسمو كلشي على 2 غتبقى ليا، وغنعزلو الغاسين بوحدها 2 غاسين دو اكس ونقسمو كلشي على 2 غتبقى ليا هنا اكس موان 2. اذا فينالمون عاوتاني مازال خصنا نديرو دي جونكسيون ديكال، ولكن غيكون دي جونكسيون وحده، هنا غتقول سي اكس موان 2 نيجاتيف، الوغ هاد اكس موان 2 يعني نيجاتيف، يعني اكس سيتادير هنا شنو سيتادير اكس صغر من 2 وكبر من 0 حيت اصلا في لو دومين، يعني هاد 0 2 الوغ هاد 2 غاسين دو x plus 3 supérieur x moins 2 toujours vrai. دونك هادي تكون toujours vrai. إلا كانت هادي toujours vrai شنو غادي نقولو؟ غادي نقولو دونك إلا كانت هادي toujours vrai غادي تكون اس نسميها اس واحد 02 غادي تكون انكلو دون اس، هذا السوليسيون الأولى. عاوتاني العكس ديال هادي، دونك سي x moins 2 بوزيتيف الوغ نرفعو au carré 2x plus 3
supérieur x moins 2 équivalente. Équivalence الأولى خصها دير في نفس الدار. ونرفع au carré 2x plus 3 ونرفع الجهة الأخرى au carré x au carré moins 4x plus 4. ونرجع هادو لهنا غتعطينا x au carré moins 6x plus 1 inférieur 0. اذا غنديرو نفس الطابلو القبيله، يعني تقريبا نفس الخدمه، غير هذه فيها جوج ديال لي جونكسيون ديك. دونك تقريبا نفس الخدمه، والتالي غندير ديك لي طابلو غنلقى ديك لا سوليسيون اللي ما بين 0 و 2 بلس راسين دو 2. ومن بعد فاش غندير لهم لينيون غتعطيني هو 0 2 بلس راسين دو 2 بلس 2 راسين دو 2. اذا ميرسي دو فوتر اتونسيون، انتهينا من هذا التمرين هذا. دونك تقلت فيه شي شويه. نتلاقاو ان شاء الله في الحصه المقبله باش نشوفوا لي زوتر اكزرسيس اللي مازال لينا. ميرسي.